السلام عليكم أعزائي التلاميذ، ومرحبا بكم في حصة جديدة على قناة فيلوصوفيا. قناة فيلوصوفيا قناة تعليمية متخصصة في مادة الفلسفة، موجهة لتلاميذ سلك الثانوي التأهيلي بشكل عام وتلاميذ سنة ثانية بكالوريا بالدرجة الأولى. كتقدم لكم قناة فيلوصوفيا مجموعة من الحصص المعرفية والمنهجية اللي غادي تمكنكم إن شاء الله من اجتياز جميع المحطات ديال مادة الفلسفة بنجاح، يعني الفروض والامتحانات، وطبعا بالدرجة الأولى الامتحان الوطني بالنسبه لتلاميذ الثانيه بكالوريا. اذا تقدروا تعرفوا على محتوى القناه وتشوفوا شنو كنقدموا، وطبعا الا جاكم هذا المحتوى مفيد فما تنساوش تشتركوا في القناه، تفعلوا الجرس باش تتوصلوا باي تنبيهات على كل حصه جديده، وتتبعوا معنا بانتظام باش نتوصلوا ان شاء الله للنتيجه المرجوه. المهم ما نطولش عليكم هذه المقدمه ونبداو نيشان في الموضوع. موضوع اليوم موضوع جد مهم. ما يمكنش ليك تمشي للامتحان الوطني، ما يمكنش ليك تمشي للفرض بدون ما تكون متسلح بواحد القاعدة وواحد الركيزة أساسية في الفلسفة، وهي المفاهيم. طبعا اعزائي التلاميذ كاملين كتعرفوا بان المفاهيم ماشي شي محطه اللي هي ثانويه او محطه اللي هي زايده، بل بالعكس هي محطه وكيف قلت ركيزه اساسيه في التفكير الفلسفي. ما كاينش فلسفه بدون مفاهيم، واذا كان ما كاينش فلسفه بدون مفاهيم فاذا عزيزي التلميذ عزيزتي التلميذه خاصك تكون ضابط المفاهيم جيدا. وكل مجزوءة كيكون عندها واحد البنية وواحد النسيج مفاهيمي اللي هو يعني كيتكون من المفاهيم ديالها الأساسية، وكل مفهوم كيتطلب شرح. يعني فاش كتمشي للامتحان خصك ضروري تحدد المفاهيم الأساسية، وفاش كتحدد المفاهيم يجب أن تقوم بشرح هذه المفاهيم. إذن لابد أننا نخصص حصص للمفاهيم، لأن المفاهيم كيف تبين لنا مهمة جدا. وهذه الحصة هذه هي مخصصة لأننا نشتغل فيها على المفاهيم ديال واحد المجزوءة اللي هي مهمة جدا. ونيت في هذه الفترة كاين غتكون يعني فترة ديال الفروض وإلى آخره، وهاد الفروض يعني نورمالمون اللي هما الفروض الثالثين في مادة الفلسفة كيكونوا في مجزوءات السياسة. اذا غادي نخصصوا هذه الحصه هذه ان شاء الله لاننا نتعرفوا على اهم المجزوءات، المفاهيم والمصطلحات اللي عندنا في مجزوءات السياسه، واللي ضروري خاصنا نكونوا ضابطينهم باش نضمنوا النقطه ديالنا الكامله. غير هو قبل اعزائي التلاميذ، قبل ما نبداو في تحديد هذه المفاهيم، بغيت نركز لكم على او نشير لكم الجوج ديال الامور اللي هي اساسيه جدا، يعني توجيهين اساسيين جدا فيما يتعلق بالمفاهيم. اول حاجه، وهذا التوجيه ديجا وهذه الاشاره ديجا كنت درتها في واحد الفيديو اللي هو منهجي متعلق بالمنهجيات، كنت قلت لكم انه فيما يتعلق بالمفاهيم دائما فاش كنوصل لمرحله المفاهيم كنحاولوا اعزائي التلاميذ اننا نكتفيو فقط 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 بالمفاهيم الاساسيه، وما نكثروش يعني لينا الهضره بزاف واستخراج يعني المفاهيم كثيره جدا، لانه كل ما كثرتي في المفاهيم كل ما صعبت عليك الخدمه، كل ما وليتي مطالب بانك تشرحهم اكثر، وتقدر انك ما تكونش ضابط المعاني الى اخره، وهذا كيوضعك في ورطه واكيد كيلعب ضدك يعني من حيث النقطه. يقدر واحد يسولني يقول لي واش يعني انا عندي الحريه انني نختار المفاهيم اللي نهضر عليها واللي ما نهضرش عليها؟ في حقيقه الامر عندك الحريه وما عندكش. كيفاش فين ما عندكش الحريه؟ ما عندكش الحريه انك تتجاوز المفاهيم الاساسيه. مثلا انت في مفهوم الدوله كتشتغل في مجزوءات السياسه مفهوم الدوله، والنص اللي اشتغلتي عليه او السؤال او القوله حاضر فيه مفهوم الدوله، اذا ما يمكنش تجي تقول لي لا انا ما اختاريت ما نعرفش الدوله مفهوم مركزي واساسي، خاصك تكون ضابط الدلاله ديالو بغيتي ولا كرهتيه. ولكن خاصه في النص كاين بعض المفاهيم اللي كتكون يعني حاضره وعندها دلاله، ولكن ممكن في نفس الوقت ما نسلطوش عليها الضوء بزاف لانها ماشي مفاهيم اساسيه. المهم هاد النقطه بالضبط راني ديجا كنت وضحتها، غنحاول نخلي لكم يعني الرابط ديال هذيك الحصه اللي تحدثت فيها على هذا الامر، وهي حصه نيت منهجيه اكيد غادي تفيدكم بالنسبه اللي ما شافهاش. هذه النقطة أو التوجيه الأول. ننتقل للتوجيه الثاني. التوجيه الثاني أعزائي التلاميذ هو بسيط جدا ولكن مهم. ببساطة فاش كتكون غادي للفرد، راه الأساسي فاش كتكون غتشتغل على المفاهيم يعني في الفرض أو الامتحان، الأساسي ماشي هو تعطينا
يعني تعطي للمصحح تعريفات اللي هي محدده بدقه، ويعني كوبي كولي كيف ما كانت عندك في الدفتر خصك تجيبها او في المقرر او في المعجم الفلسفي او الى اخره. وبالتالي انت الا مشيتي او انت واكتشفتي بانك نسيتي داك التعريف اللي قريتيه في المعجم او قريتيه في الدفتر او عطاوه لك في القسم او كذا، اكتشفتي انك نسيتيه، تقدر يعني تصاب بواحد الارتباك وواحد يعني التوتر وتعتقد بانه صافي مشالك المفهوم. راه ما كاينش شي تعريف اللي هو محدد يعني بدقه خاصك تعطيني هذا التعريف باش نعطيك النقطه، يكفي فقط انك تسلط الضوء على معنى المفهوم. يعني داكشي اللي عندك في الدفتر هو تعريف لواحد المضمون معين او واحد المعنى معين، تقدر انت تاخذ نفس المضمون ونفس المعنى وتعرفه بطريقتك. يعني غير الاساسي تكون عارف المعاني والمضامين، ومن بعد الصياغه اللغويه انت حر فيها. دونك هادشي اللي غنديروه في هذه الحصه ان شاء الله هو ضبط المعاني ودلالات هذه المفاهيم، غير تكون فاهمها مزيان شنو كتعني. لانه الا كنتي فاهمها مزيان راه واخا تنسالك الطريقه اللغويه اللي قريتيها بها، كتبقى عاقل على المعنى، والمعنى هو كل شيء، المعنى هو الاساس يعني في هذه المرحله ديال المفاهيم. دونك غنحاولوا نشوفوا المفاهيم الاساسيه في ماده السياسه، في مجزوءات السياسه عفوا. يعني ما غاديش نحاولوا اننا نوقفوا عند المفاهيم الجزئيه، لانه كل ما كثرت عليكم الماده المعرفيه، وكل ما كثر عليكم الكم، كل ما تلفتوا كل ما وحلتوا، وهذه المساله ماشي صحيه. يكفي فقط نكتفي بما هو اساسي. وطبعا اعزائي التلاميذ، فاش كنقول مجزوءات السياسه، اذا المفهوم الاساسي هو السياسه، يعني اوتوماتيكمون. اذا ما هي السياسه؟ سبق لي عرفت لكم السياسه في الفيديو الخاص بشرح وتلخيص مفهوم الدوله، وكنت عطيتكم واحد المقدمه اللي تقدروا انكم تعتمدوها في الكتابه. الا كان عندكم يعني فرض في مجزوءات السياسه تقدروا تعتمدوها كتمهيد يعني في مرحله الفهم. رجعوا شوفوا هذيك الحصه لانها مهمه. المهم نبداو بالسياسه. ببساطه السياسه كيف كنعرفوا كاملين، وكيف كيعرفوا عموم الناس، حتى الناس البسطاء كيعرفوا ان السياسه هي تسيير وتنظيم الشأن العام. يعني السياسي هو المسؤول، احنا كنقولوا المسؤولين، يعني هو المسؤول على تسيير وتنظيم الشأن العام أو المجال العمومي، يعني تسيير وتنظيم كل ما هو متعلق بعامة الناس اللي كيتسموا الشعب. وهذه العملية تتم عبر مؤسسات وأجهزة. كيف كنعرفوا كاين مجموعة من الأجهزة والعديد من الأجهزة في ظل الدولة، عندها هدف واحد، أو المفترض أن عندها هدف أساسي هو سيادة الحق والنظام فقط. إذن هذا تعريف بسيط المفهوم السياسي، يعني بلا ما نعقدوا علينا الامور، بلا ما نمشيو نرجعوا لتاريخ السياسه وكذا والجذر اللغوي عفوا للمفهوم، وهادشي كله غير كيتلفكوا، فقط الدلاله ما قل وزاد. المفهوم الثاني طبعا هو مفهوم اساسي جدا، وهو مفهوم الدوله. حتى الدوله سبق لي عرفتها لكم في هذاك الفيديو الخاص بمفهوم الدوله، ولكن ما فيها بس نحاولوا نتذكروا. الدوله يعني ببساطه بلا ما نطولوا الهضره بزاف، الدوله هي مؤسسات، تنظيم سياسي ومؤسساتي أو جهاز مؤسساتي، مجموعة من المؤسسات تم إحداثها بهدف شنو؟ بهدف حماية حقوق الأفراد وتنظيم العيش المشترك بينهم. يعني عندنا مجموعة من الأفراد عندهم حقوق، إلا خليناهم من لهم راسهم طبعا غادي نوقعوا في حالة صراع. كيف ما شرحت هادشي نيت في هذيك الحصة الخاصة بمفهوم الدولة، سنقع في حالة صراع، لأن كل فرد عنده حرية مطلقة، وبالتالي الحريات ستتعارض فيما بينها. دونك درنا واحد التنظيم سياسي ومؤسساتي باش يحمي حقوق الافراد كاملين ضمن العيش المشترك، وهذا الشيء عن طريق مجموعه من الادوات اللي هي القانون كيف كنعرفوا، الاجهزه، السلطات الى اخره. وطبعا الفرد الذي ينتمي للدوله يسمى المواطن. ثم عندنا واحد المفهوم ثالث ومفهوم اساسي جدا، وهو المشروعيه، اللي كنلقاوه في المحور الاول من مفهوم الدوله، مشروعيه الدوله وغاياتها. اذا ما هي المشروعيه؟ غتلقاو اكيد بانه كاين تعاريف طويله عريضه للمشروعيه، وهذا الشيء كيتلف التلاميذ بشكل كبير جدا وما كيبقاوش عاقلين على هذا المفهوم خاصه الى اخره. فغنحاولوا نقولوا خلاصه القول فيما يتعلق بالمشروعيه بلا ما نطولوا علينا الهضره بزاف. المشروعيه هي مبدأ
لكل ما يتأسس على الحق والقانون. يعني كل حاجة مؤسسة على الحق وعلى القانون فهي تكتسب مشروعية. ما يمكنلكش تقول لها علاش كاينة ولا لماذا أو كذا، لأن عندها مشروعية، لها الحق في أن تكون أو لها الحق في أن تتخذ هذا مثلا قرار معين أو كذا. يعني كل فعل وكل حاجة كتأسس على الحق والقانون. ثم في نفس المحور كنلقاو عندنا واحد المفهومين، يعني زوج مفهومي او زوج مفاهيمي اللي اكيد تكونوا قريتوه، الحق الطبيعي والحق الوضعي. اذا هادو ضروري خصكم تكونوا ضابطين المفاهيم ديالهم، لان الاطروحات ديال الفلاسفه، الكثير من الفلاسفه بحال مثلا سبينوزا، جون جاك روسو الى اخره، تبناو على هاد المفاهيم اللي هي الحق الطبيعي والحق الوضعي. إذا الحق الطبيعي ببساطة هو كل حاجة تزادت معك انت ككائن طبيعي، كل حاجة عطاتها لك الطبيعة، كل حق عطاته لك الطبيعة. بحال الحق في الحياة، الحق في الحياة هو واحد الحق منحته طبيعة للكائنات كاملة. فإذا انت بحكم الطبيعة، لأنك كائن طبيعي ولأنك إنسان، فمن حقك أن تحيا، وليس من حق أي شخص آخر أن يسلب منك الحق في الحياة. إذا الحق الطبيعي راه باينة مسميته، كل حق منحتنا إياه الطبيعة، على عكس طبعا الحق الوضعي او الحق المدني. يعني تقدروا تلقاو مثلا في النص اللي يكون عندكم او القولة او كذا، تقدروا تلقاو الحق الوضعي وتقدروا تلقاو الحق المدني، بجوج بهم راه لا ميم شوز، يعني نفس المفهوم عنده نفس المعنى، وهو عكس الحق الطبيعي. يعني كل حق كيكتسبه الانسان ولكن بفضل الثقافة ماشي بفضل الطبيعة. طبعا الحق الوضعي كاين غير عند الإنسان أو الحق المدني، لأن الإنسان هو الكائن الثقافي الوحيد، وبالتالي كل حق منحتك إياه الثقافة. مثلا منحتك إياه الدولة، منحتك إياه أي حاجة عندها علاقة بالثقافة. بحال مثلا فاش كتقول أنا كمواطن عندي الحق في التعليم، عندي الحق في الصحة. واش الحق في التعليم والحق في الصحة كاين في حالة الطبيعة، الحالة اللي كنا فيها عايشين في الطبيعة ما عايشينش في الدولة؟ طبعا لا، كاين في حالة المدنية أو في حالة الثقافة أو في حالة الدولة. الدولة هي اللي منحتك هذا الحق في التعليم والحق في الصحة إلى آخره. يعني كل حق وضعي، كل حق اتفق عليه يعني الأفراد ثقافيا. ثم عندنا واحد المفهوم جوهري جدا وأساسي جدا، خاص كل تلميذ وكل تلميذة باغي يضبط هاد مجزوءات السياسة وباغي يضبط الدولة إلى آخره عفوا، يكون عارف الدلالة ديالو جيدا، وهو مفهوم العقد الاجتماعي، لو كونترا سوسيال. تقدروا تلقاو عندكم التعاقد الاجتماعي بحال العقد الاجتماعي، بحال التعاقد الاجتماعي. اذا شنو هو هذا العقد الاجتماعي او هذا التعاقد الاجتماعي؟ هو عبارة عن أطروحة أو نظرية فلسفية تبناوها بزاف ديال الفلاسفة في واحد الحقبة معينة باش يفسروا بها الاجتماع البشري أو الدولة، يفسروا بها كيفاش انتقلنا من حالة الطبيعة لحالة الدولة. كيقول لك سيدي انتقلنا من حالة الطبيعة لحالة الدولة عبر واحد العقد اجتماعي. شنو هو هذا العقد؟ يعني واحد لو كونطرا، واحد الاتفاق داروه الأفراد بيناتهم، مفاده أننا كاملين غنتخلاو على الحرية المطلقة اللي عندنا في الطبيعة، ما يبقاش كل واحد يدير اللي بغى بشكل مطلق، ولكن في المقابل غيولي تولي الحرية ديال كل واحد فينا هي حرية مضمونة، هي حرية غير مهددة من طرف الآخرين. لماذا؟ لأن كاين العقل، كاين القانون إلى آخره. يعني الاتفاق على أن يعيش جميع الأفراد فيما بينهم بسلام وفق القانون وتحت ظل الدولة، هذا كيتسمى عقد اجتماعي. ثم مفهوم آخر مهم جدا وهو مفهوم العدالة. إذا ما هي العدالة؟ أيضا العدالة إلا بحثتوا غتلقاو كاين تعريفات طويلة عريضة. هنا دائما المبدأ ديالنا ما قل ودل في المفاهيم بالضبط. اما الكتابة الفلسفية راه ما كتبغيش ما قل ودل، كتبغي التحليل والمناقشة والتفكيك والشرح والتفسير إلى آخره، ولكن المفاهيم كتبغي ما قل ودل باش ما تلفوش نتوما، باش تبقاو ضابطين الأمور، وفي نفس الوقت باش ما كتكثروش عليكم، ما كتفتحوش عليكم شي ابواب اللي تقدروا تطيحوا فيها في الخطا. فالعداله باش كتقول هذا انسان عادل معناه انه يلتزم بواحد المبدا اخلاقي. هذا المبدا الاخلاقي هو اللي كيخليه يعطي لكل ذي حق حقه دون تمييز او ظلم. اللي كيستحق شي حاجه كياخذها. ويبقى العداله ماشي هي المساواه. المساواه هي جميع الافراد يكون عندهم
نفس الحقوق، كل شيء الى اخره. العداله احيانا تتطلب انه اللي كيستحق شي حاجه تعطيها له، وخا ما يكونش هنالك مساواه بين الافراد. نعطيكم مثال، مثلا عندنا جوج تلاميذ، واحد كيقرا مزيان وواحد هذا الاول كيقرا مزيان كيبذل مجهود كيبحث الى اخره، التالي ما مسوقش ما كيخدمش الى اخره. فهنا ما غنتعاملوش معاهم وفق المساواه، نعطيوهم نفس هذا نفس النقطه نفس كذا، لا ما نتعاملوش معاهم بالمساواه، خصنا نتعاملوا معاهم بالعداله. يعني كل ذي حق لكل ذي حق حقه، اللي كيستحق شي حاجه غياخذها. ثم المفهوم الاخيره قلت لكم المفاهيم الاساسيه فقط، يعني كاين شي مفاهيم اخرى غتلقاوها ولكن هي كتبقى ثانويه. المهم تضبطوا هذه المفاهيم هذه اللي كاينه في هذا الفيديو. المفهوم الاخير هو مفهوم العنف، هو مفهوم اساسي جدا. كاين في مفهوم الدوله، في محور الدوله بين الحق والعنف، وكاين عند الادبيين مفهوم خاص، مفهوم بوحدو هو مفهوم العنف، لان الادبيين عندهم 3 المفاهيم في المجزوءه. فاذا ما هو العنف؟ العنف كيف كنعرفوا كاملين هو كل اعتداء، يقدر يكون هذا الاعتداء مادي جسدي او يقدر يكون معنوي، والاساس ديال هذا الاعتداء هو السلطه، يعني الشخص او الفئه او الهيئه اللي كتمارس هذا الاعتداء تمارسه عبر استعمال السلطه، وذلك من اجل اخضاع طرف ما، إخضاع واحد طرف معين وإلغاء حريته. يعني العنف هو أن أجبرك على شيء يتنافى مع مبدأ الحرية، يعني ما أصلا الحرية ديالك تنتهك، تضرب عرض الحائط، بغيتي ولا ما بغيتيش إلى آخره، هنا تسلب منك هذه الحرية. إذن أعتقد أعزائي التلاميذ بأن هذه هي المفاهيم الأساسية في مجزوءة السياسة. عندنا 4 المفاهيم الأولى اللي هي يعني كتنتمي قريبا من بعضها، السياسة، الدولة كذا، ومفاهيم أخرى أيضا. المهم المفاهيم كاملين كينتميو لنفس الحق اللي هو حق السياسة. التعريفات كيف كتلاحظوا أعزائي التلاميذ، حاولت أني ما نعطيكم شي تعريفات اللي هي معقدة اللي غتنساوها أو كذا، وكيف قلت نعاود نذكر، اكتفيوا فقط بأنكم تعقلوا على المعنى والدلالة. أما الصياغة اللغوية فراه دائما عندكم الحرية في أنكم تصيغوا المفاهيم بالطريقة اللي كتناسبكم. هادشي الا زدتوا عليه دائما ما هو منهجي، رجعوا شوفوا الحصص ديال المنهجيات المساعده اللي خليت لكم، الحصص ديال طرق الكتابه اللي تساعدكم، اللي هي طرق جاهزه وفي نفس الوقت طرق يعني مختلفه تماما على ما هو شائع في الانترنت. الى يعني درت واحد عمليه تكييف وملائمه بين الجانب المعرفي اللي هو هادشي اللي كنشوفوا دابا، هو الاطروحات والتلخيص الى اخره، والجانب المنهجي اللي هو هذا اللي قلت لكم، فالنتيجه غتكون يعني عندكم في ماده الفلسفه جيده جدا. اذا نشوفكم ان شاء الله في حصه قادمه. ما تنساوش الاشتراك وتفعيل الجرس، وما تنساوش تشاركوا الفيديو مع اصحابكم، يعني باش كل شيء يستافد. هاد التعاريف والمفاهيم وهاد الامور المعرفيه هي مهمه جدا، فاذا نحاولوا اننا نعاونوا بعضياتنا، ومتمنياتي بالتوفيق والنجاح للجميع.